السلام عليكم. اليوم جبت لكم وجبة بسيطة وسهلة بالشيفرول المشرمل، نتمنى تعجبكم. هنا عندي الشيفرول درت له الماء والخل وخليته واحد 10 دقائق بما خرجوا منه دوك الحشرات ديالو وتنقى مزيان. من بعد درت الماء سخون، درت فيه واحد الورقة ديال سيدنا موسى، طريف ديال الحامض، ودرتو ملي تسلق شرموله. هادي شرموله ديالي درت فيها مطيشه وواحد الفص ديال الثوم والتحميره والكمون والمليحه صافي، وضفت عليها الشيفرول وخليته شوية كيطيب مع ديك مطيشه باش تدخل فيه العطريه مزيان. هنا ملي طاب وقرب طفي عليه ضفت عليه واحد شوية ديال القزبر والمعدنوس، وهذا الشكل ديالو النهائي. بالصحة والراحة.